زين عموري، انت شنو تريد تتزوج يعني؟ هي واحدة. زين، واذا ما اقبل اني؟ اذا انا ما اقبل؟ لكن بجد واحدة هي كانت تقول لك هيجي. اي بابا، انا اشتري لك الالعاب وهاي وخلي نروح زواج، يعني ما نزوجك. ما نتزوج. ها؟ نتزوج. تتزوج؟ احنا ما بدك تتزوج. مو طريق. وين اوديها؟ وين اخليها؟ تنام يمي. يمك؟ إيه. لا والله، انت صغير بعدك. هي صغيرة. ايه؟ لا. انت تحبها؟ ايه. من هي هي؟ لا، وين؟ وين بيتكم؟ بعيد. زين، مو خاف ما تحبك هي؟ ما تحبني. هي قالت لك انا احبك؟ وانت تحبها؟ ايه. خابرتها؟ إيه. لا، ما خابرتها، هي بتبكي على النوم من كان بيتنا قديم، قالت لي انا احبك. وانت تتزوجها؟ ايه. بس بابا بعدك صغير انت. صغير ليه؟ هي صغيرة؟ ايه. انت شو تريد؟ انا صغيرة. تتزوج؟ ايه، صغيرة صغيرة. بابا، مو تصير تتزوج، انت بعدك صغير. لكن صغيرة صغيرة. خلي يروح عن موضوع الزواج، عوفه. شو تريد شو تريد؟ تتزوج؟ لا حبيبي، خلي يولي الموضوع، عوفه. شو تريد حبيبي، شو تريد؟ بابا، شو الآن شو اسوي؟ شو اسوي؟ أنا شو أسوي؟ جيب لي واحد. شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو. وإذا ما زوجك شلون؟ إذا ما خليك تتزوج؟ أنت يعني؟ هذا واحد بالشارع، ما لي نبي. إذا أنا ما قبلت أتزوج شلون؟ لا، ما أقبل. شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ شو تريد حبيبي؟ أنا أحبك أنا، شو تريد أنت؟ تتزوج؟ وما عندي وحدة أجيب لك إياها أزوجك إياها. ما أعرف وحدة، ما أعرف وحدة أنا. أنت دليني على وحدة أجيبها. مين هي تحبها؟ تحب من أنت؟ رنا. رنا؟ من وين بيتهم؟ بعيد مني. مو خاف ما تحبك. ما تحبني. وأنت خاف ما تحبها. أحبها. وتتزوج. يعني روح على بيت على أهلها قول لهم؟ أي. على أبوها وأمها؟ أي. نعطيهم فلوس؟ أي. وخاف تضوج مع عندها أنت بعدين. لا، ما أضوج. وهي خاف تجي هنا وتضوج وتبسطها أنت. لا. ها. يعني ما يخالف، أنا أقبل. خلاص.